السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال والظروف. على بركة الله، فيديو جديد، ميني حرشه ديال الدشيشه رقيقه تكون بلديه، 450 غرام ديال الدشيشه رقيقه، الملحة لتصحيح الذوق، والنص ديال كاس الزيت الزيتون، وقبصه ديال الخميره ديال العجينة، والماء سخون يعني الماء طايب، ومعلقة صغيرة ديال زريعه الكتان، ونص المعلقة ديال حبه حلاوة، وشوية ديال الزعتره او الزعتر. ناخذ اناء نكبو فيه الدشيشه، ومن بعد نزيدو ليه دوك الزرارع ونخلطوهم شي مغرفه ديال العود حتى يتخلطوا معاهم هذوك الاعشاب ولا هذوك الزرع. ومن بعد نزيدو الملحة ونكبو الماء السخون، يعني الماء طايب، يعني خارجه فيه السبوله كما داك الماء باش تنعمرو اتاي. ومن بعد نزيدو الزيت الزيتون ونخلو ونخلطوها. ومن بعد غنزيدو شوية د الخميره د العجينة، نخلطو معها شوية د الماء باش تخمر لينا الحريشه ديالنا، ونغطوها بالسلوفان لمدة 15 دقيقة. ومن بعد نشكلوها على شكل غريبة مقدار ديال 50 غرام، ونفندوها في التشيشه، وندهنو الطاوه ديالنا شوية ديال الزبدة، ونستفو فيها هذيك الحريشات، ونشعلو الفران من التحت او من الفوق، وندخلو الطاوه ديالنا طيب لمدة 10 دقائق حتى 12 دقيقة. ومن بعد نحطوها مع العسل او الفرماج او الزبدة بلديه كما درت انا. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم، وفي امان الله وحفظه. وشكرا على المتابعين ديالي في القناة، ونتمنى الله يكون الجديد.